لانه بدي اوشمها على هذا الناح. تقبشني هون. اي نعم. هون على قلبي. ان شاء الله بيسلم لي قلبك، ان شاء الله بيسلم لي عيونك يا حاجة. يقبشني ان شاء الله يبعث لك قتلك. لك تعال علم المسخوط اللي عندي يسايرني ويحكيني كلام غزال. طيب حقول لك شغله ممكن؟ لا يا زلمة. اخ اخ اخ، انا بدا غادير الميت، لا اسوس ولا فوفو. صاري bonsoir. هاي. هاي. شو وين زاحت دغري تقبشني؟ مانك تقصصني؟ لا والله قلت لك اسود باسود. ايه تقبشني، انا مثل بحب هيك اظهر بالليالي تقبشني. يو ما كان يفتح تبع الوتشم التتو. ليش مين بده يوشم عندك؟ لك لا تقبشني، بدي احط صورة شو اسمه حبيبي القديم وحط صورتك. حط صورتي؟ ايه يقبشني هالكسم. بس معك صورة إلك؟ والله صعب اعطيك اياها. ليش؟ انا بدفع، بعطيك صورتي بمصاري. بدي يعني صورة إلك جريئة تقبشني. تضاريس ولا بلا تضاريس؟ لا تقبشني كاملة على الطول الكامل، لأنه بدي أوشمها على هذا الناح. تقبشني هون. اي نعم. هون على قلبي. ان شاء الله بيسلم لي قلبك. يي يي على قامتك، شو لسانك حلس ملس. ايه تقبشني. لا يوه لا وين رايح؟ رايح بيتها. لك العين مخرفة الكلام تقبشني، خليك واقف معي شوي الله يخليك. يكون في عيون؟ يوه شو بعيش عيون؟ هذا محلاك تشوف عيوني الكحلة. كحلة شو لونه؟ تقبشني لونه مثل لون سواد الليل. ان شاء الله بيسلم لي عيونك يا حاج. يقبشني ان شاء الله يبعث لك قتلك. لك تعال علم المسخوط اللي عندي يسايرني ويحكيني كلام غزال. تقبشني ان شاء الله على هالضحكه. المهم اعطيني صوره لك او شمع على صدري الله يخليك. انا وياك لجوا. يوه لك تقبشني، بدي صوره مشان اقول له هي شيت هي الصورة ضع على صدري، عرفت؟ تضربي يا مخلوق. يوه لك ما عم اضرب تقبشني، بس ملاقيه شيء عم يرج مثل شياتي. بس المهم ايه هلا شو مغرفة الكلام؟ شو مغرفة الكلام تقبشني، بدي اطبع صورتك لانه بصراحة كرشت. بتعرف شو يعني كراش؟ بيبسي ولا كراش؟ ايه تقبشني، لا مو البيبسي شيت اللي بتنشرب. لتر ولا لترين؟ لك لا كراش كراش. يخرب بيتك شو حيوان. انت الحيوان. لك دغما انت، يخرب بيتك، هالبطيخ خليني اتعب بين كتافك ولا شو؟ لك راسك راسك يبعث لك حمى، لا تخليني اخبطك فيه على نقرتك. ها والله بهي خلصنا. محلاك والله، والله ما حطها هلا سقطها بالمكان الغلط تقبشني. اجيني شوي؟ يي لك لك زان تقبشني قوية هي والله، بكسر الرجل يعني ما اخبط فيها. تكسر الرجل؟ ايه لهيك انا ما بدي اياك كامل تقبشني برجلين وايدين وصدر. ان شاء الله بيسلموا وجمال. العيون اللي نافذين لبرا. يي يي على عيونك يا عيونك. ليش كربوش؟ ما شاء الله والله العظيم ما زبطت معي هالمرة. لحظة تقبشني، حوطني بالآية وأنا حوطتك بالكبجاية. تقبشني لكان حوطك بالكبجاية وأبو عيون رايحة وجاية. بتعرف هذا المثل؟ أنا بيقولوا لي أم تحسين تقبشني. تحسين؟ شو؟ تحسين وينه؟ ابني بالبيت يبوش قلبي إن شاء الله عم بعلفه. إيه لا تقبشني يو لك، لا تقبشني، بدي اخذك لإلي وعندي خطك وعندي قاب. يخرب بيتك الله يخليك. يعني هلا شو ما بدك تتجوزني؟ كنا بالوشم صرنا بالجواز. لا يعني انت تتجوزني مشان اوشم صورتك. يو ان شاء الله بيسلم لي هالشعرات. يي بشني ان شاء الله بان يو يو قرب هيك تقبشني، قرب هالصح، تعال هون هات ايدك. لا يي انت لك يو وضوءك يبعث لك حمى ان شاء الله. تقبشني الله يخليك، خلينا نستنى تبع التتو فوت بوشم اسمك وصورتك. يكفيك. صبي شاي وزع. خلاص ولا عم تتمسخر علي؟ لا والله كاين مسخرتك انا لانه يا على عمدك شو حيوان. تفح علي، تفح عليك انت. يي تفح علي ولا ما بتستحي على حالك انت؟ بطلت تخجل؟ ليه بتقبشني؟ ها انا هلا فايته هون عند المحل وشم. تمام؟ okay؟ okay يلا. تفوت معي ولا لا؟ لا لا لا. يعني من الاخير. طيب حقول لك شغله ممكن؟ لا يا زلمة. طول بالك طول بالك طول، عم امزح عم امزح، كاميرات كاميرات. خلص عم امزح معك والله، عم امزح معك عم امزح معك عم امزح معك، كاميرات عم امزح معك. كاميرات وين؟ ليكن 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 بعتذر، بعد عني يخرب بيتك مثل الهارون. وقف يفتح بلاك. انا كنت محمود كيرلي من منصة هيك بيروت، حبيت اعمل معك ما مزحة بيأثر. صغيرة. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا لا، ما في مشكلة.